تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. هلا ما تفضل مختصر. الله الله. الذي خلق فسوى. ايوه كده. ايوه. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله يا سلام. سلم يا عيني يا عيني. وين مختصر؟ وين بدك تختصر؟ الله. نعم نعم. هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. أحسنت بارك الله فيك. ونيسرك لليسرى. أحسنت يا حبيبي أحسنت. جميل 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 ما شاء الله. جميل بافتخار اسمك. آفرین ما شاء الله. بقیه این بچه ها حافظن. به به. حفظ بپرسین ازشون. السلام علیکم. میں شیخ حماد شاگرد نجام کے ساتھ تصویر لینا چاہتا ہوں. عکس میخواد بگیره باهات. نه گفت حامد دوست ندارم. والليلة عندكم عيد بالمحفلية ومولد سيدنا الحسن نور عينيا. والليلة عندكم عيد بالمحفلية ومولد سيدنا الحسن نور عينيا. ويا زائر المصطفى سلم عليهم تسوى العمر كله شمت ايديهم. وحمزة يا ابو عمارة اسد عليهم. وابا الزهرة جدنا والمحفلية. والليلة عندكم عيد والمحفلية ومولد رسول الله نور عينيا.